سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم مزيان؟ كنتمنى يلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال. المهم جيتكم اليوم بواحد الكوماج زوينه البنات. كتنقيو به البشره ديالكم وتقدروا تستعملوه حتى لو كور ديالكم كامل. المهم البنات، اول حاجه غادي نقولها لكم هو المكونات ديال هاد الكوماج هذا. اول مكون هو الكوك. من الاحسن تاخذوا الكوك اللي يكون مطحون شويه، الا خديتوه حرش بزاف طحنوه واحد شويه في الماكينه، ما يبقاش حرش باش ما يضركمش في الوجه ديالكم. وثاني مكون هو الكاكاو البنات، اللي كنت ديجا في الماسك اللي حطيت لكم قبل قلت لكم المنافع ديالو. وعندنا كذلك زيت الحامض، الزيت الاساسي ديال الحامض. وكذلك عندنا زيت السمسم، زيت الجنجلان البنات. كيف ما كتعرفوا زيت الجنجلان زوينه بزاف، وغادي نذكر لكم كذلك المنافع ديالها. المهم البنات، انا الزيوت كناخذهم من زين زمان ما معروفاش بزاف، وانما راه كدير منتوجات طبيعيه البنات بزاف، ومازال غادي ندير فيديو خاص على هاد المنتوجات ديالها. بصح شي حاجه اللي زوينه البنات وكل شيء طبيعي. الزيوت ديالهم البنات كلها مطحونه على اليد وكلها مزيانه، المنتوجات ديالها كلها طبيعيه البنات. والسيده اللي كتخدم هذا الشيء كديرو عن حب بصح، وكتخدموا راسها هي الاولى حتى كتستعملوه هي عاد كتعطيه للناس اخرين يستعملوه. المهم كل شيء مضمونه البنات. مازال غادي نوريكم منتجات اخرين ديال زين زمان اللي غيقدو يفيدوكم بزاف البنات. المهم البنات، زيت الجنجلان نذكر لكم المنافع ديالها هي الاولى. زيت الجنجلان كيف ما كتعرفوا كاينين بعض الناس اللي كيستعملوها في علاج الالتهابات اللي كيكونوا في الوجه ولا في لو كور كامل ديالنا، جرحه ولا شي حاجه بحال كتعقم. المهم غير تمسحوا بها وهذا مزيانه بزاف. كاينين اللي كيستعملوها كذلك في علاج الكزيمه البنات، كيدهنوا بها كتعالج الكزيمه. وكاينين الناس الكبار اللي كيضروهم المفاصل وهذا عوض ما كيدهنوا بالزيوت ما عارفينش لاش لايقين ولا هذا كيدهنوا بزيت الجنجلان. كتنقص من الضرر ديال المفاصل والحريق وداك الشيء راكم عارفين. دابا سورتو حنايا في مدينه الحاجب وهذا كيكون البرد، يعني كل شيء كيكونوا كيضروه رجليه وكيضروه مفاصله، وهذا البرد عندنا قاصحه البنات. وبالنسبه لي انا شخصيا بعدا زيت الجنجلان كنستعملها بحال ديماكيون، كل ليله كنمسح بها وجهي عوض ما تجلسي ديماكي وجهك بشي حوايج اللي ما عارفاهمش باش مصاوبين ولا هذا. من الاحسن تستعملي الزيوت اللي طبيعيه، وسورتو الا كنتو عارفين الناس الثقه اللي واخدين منهم هاد المنتوجات ديالكم تستعملوهم هما احسن ديماكيون. بحال كينقي لك البشره ديالك، كتحسي بالبشره ديالك نقيه والمسام مفتوحين بالليل قبل ما تنعسي. المهم المنافع ديال زيت الجنجلان كثيره، الا جيت نقولها لكم ما غاديش نسالي. المهم من الاحسن تستعملوها هي. انا كنستعمل زيت الجنجلان بزاف. زيت الحامض كذلك البنات، راكم عارفين الحامض كينقي البشره وكيعقمها وكيفتح اللون ديال البشره. ودوك لي طاش نوار اللي كنت قلت لكم قبيله راه ما كيتحيدوش بصفه نهائيه، وانما الحامض كيساهم في التفتيح ديالهم، ما كيبقاوش مغلوقين كحل وزوين. المهم وبالنسبه للبنات اللي عندهم حساسيه في البشره ديالهم ما يستعملوش الحامض. من الاحسن تبعدوا على اي حاجه فيها لاسيد، اي حاجه فيها حموضه ما تستعملوهاش للبشره ديالكم البنات. والكوك كذلك راكم عارفين الكوك راه مدسم وزوين للبشره، وانا اختاريت الكوك بالنسبه للكوماج ديالنا البنات، حيت الكوك ما غاديش يجرح لينا البشره ديالنا. والبنات اللي عندهم البشره حساسه ما غاديش يأذي ليهم البشره ديالهم. كاينين اللي كيديروا سنيده ولا القهوه ولا هذا، كتجي تقومي بوجهك تقدي تجرحي وجهك ولا يضرك وجهك ولا هذا. من الاحسن بلاش نستعملوا الكوك رطب، وتا هو كيدسم البشره كيزيتها.
يعني غنستافدوا منه حتى هو. وكيف ما قلت لكم هذا الكوماج تقدروا تستعملوه للكور ديالكم كامله البنات. فاش تمشيو للحمام ديوه معاكم، خلطوه في الدار قبل وديوه معاكم في الطويصه، وتتساليو كلشي الغسيل ديالكم. من الاحسن تديروا الصابون تبغيو تخرجوا واستعملوه، جلسوا به واحد شويه. عرفتوا يا البنات فاش كتغسلوه غزال بزاف كتبقى فيكم في الذات ديالكم الريحه ديال الكاكاو والريحه ديال الحامض غزاله زياده، على ان البشره ديالكم كلها كتكون متسمه ومرطبه. ما تحتاجوش عاد تخرجوا من الحمام وتدهنوا بكريم ولا بشي حاجه، كتكون لوكور ديالكم كله ميدم متسمه بصح، ما تحتاجوش كريم. مهم زوينه البنات. نبداو اليوم الوصفه ديالنا. انا غادي ناخذ غير شويه، نتوما الا كنتو غادي ديروه اللوكور ديالكم كامل راه غادي تكثروا. انا غادي ندير غير 2 معالق ديال الكوكا البنات، وغادي ندير 2 معالق ديال الكاكاو كيف ما كتشوفوا. الزيت ديالنا هي باش غادي نخلط هاد المكونات، وغادي نزيدو عليها طيره ديال زيت الاساسيات الحامض، حيت كتعرفوا البنات زيت الاساسيات الحامض مجهده، ما محتاجينش ديروا بزاف، ديروا غير واحد شويه صافي. وكتخلطوا المكونات ديالكم مزيان. وهانتوما معايا، هانتوما عرفتوا يا البنات واحد الريحه طالعه ديال الكاكاو والحامض، تشهاو تاكلوا هذا الكرماج ماشي ديروه لوجهكم. غزاله يا البنات. المهم هانتوما ها الكرماج ديالنا واجد، هانتوما كيف ما كتشوفوا صافي. وغادي تبداو تقوميو به وجه ديالكم، وكونوا متاكدين انه ما غاديش يأذيكم. هانتوما كتحطوه على البشره ديالكم وتبقاو تقوميو، ومتسمه البنات والريحه زوينه. والكاكاو راكم عارفين المنافع ديالو، راني قلتها لكم من قبل. شفتوا البنات، وكونوا متاكدين ما غيجرحكمش في وجهكم بحال سنيده. ها هانتوما البنات. المهم كنتمنى هذا الكرماج يعجبكم وتستعملوه طبقوه بصح زوينه البنات، وغادي تشكروني عليه. وحتى الماسك اللي قلت لكم من قبل ديال الكاكاو والله البنات الا غزال بصح، وانا شخصيا والله الا درتو، زعما كنت كنديرو من قبل وعاود درتو فاش صاوبتو معكم في لا فيديو، وراه مازال عندي والله البنات الا كيجبد لكم الوجه. شفتوا فاش كديروه ما كتبقاوش قادين حتى الهضره تهضروها، صافي الوجه كيتقبص. ومن الاحسن فاش ديروه ما تهضروش باش ما يتقشروش لكم، باش ما يتقشرش لكم الوجه ديالكم. صافي خليوه حتى تحيدوه وعاد ديك الساعه تهضروا على خاطركم. يلا البنات نتمنى لا فيديو تعجبكم ونشارك معكم حاجه اخرى ان شاء الله. نهاركم مبروك.